تصريح مدرب المنتخب المغربي وليد الركراكي عقب اللقاء. ايه، دابا ملي سالات علينا الكاس العالم، صراحة ولا كنتي قلتي لنا غنلعبوا سبعة ماتشات في قطر كنا غنفرحوا. بالحق في الاخر ديما ملي كتكون مدرب ولا لاعب كتبغي تربح. اليوم درنا ال maximum اللي كنا نقدروا نديروا. الدراري تقاتلوا. بالحق واحد فرقه بحال ديالنا، ملي ما عندكش les cadres بحال اللي عندنا في الدفاع، صعيب صعيب باش تدابز مع ضد فرنسا ولا ضد كرواتيا. بالحق الحمد لله غنتعلموا بهذا الشيء باش نرجعوا ان شاء الله مرة اخرى ونكونوا كويس على دابا. شنو المستقبل ديال هذا المنتخب، ديال هذا الجيل الرائع اللي قدم كرة قدم جميلة، منضبط، تركيز، ما شفناش مشاكل في هذا المعسكر؟ لا، الحمد لله، تجمعنا، جمع الشعب المغربي، جمعنا الشعب افريقي وعرب كاملين، شافوا واحد المنتخب اللي كتقاتل، اللي باغي تفرح البلاد، وهذه اللي مهمة ملي كتسالي كاس العالم، باغي تخرج شي حاجة من الراية ديالك. وهذا الشيء اللي داروا الدراري، تقاتلوا وراو الوجه ديال المغرب وراو المغرب كي داير واللاعبه ديالهم. الحمد لله، دابا غنخدموا، عندنا 4 سنين باش نرجعوا صحيح مع هذا الشيء، وان شاء الله علاش لا نديو شي coupe d'Afrique ان شاء الله. اهلا بكم من جديد. هذه.